نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد بسم الله الرحمن الرحيم. مرحبا بكم في لقاء جديد من لقاءات دروس اللغة العربية تحت إشراف أكاديمية الجوهري. موضوعنا اليوم أسئلة وأجوبة عن القراءة، وهذه الأسئلة وأجوبة متعلقة بالقراءة. القراءة وهي جزء من حياتنا، ما من إنسان إلا وهو يقرأ شيئا ويطالع شيئا يوميا، وخاصة حينما تكون في الدرس وفي الصف وتقرأ الكتاب وتطالع وتراجع الدروس. أثناء المراجعة تحتاج إلى بعض كلمات والأساليب. اليوم سنتعرف عليها إن شاء الله تعالى. اولا ما معنی هذه الکلمہ؟ کوئی بھی لفظ آپ کو سمجھنا ہے تو آپ کہتے ہیں ما معنی هذه الکلمہ، اس کلمے کا کیا معنی ہے؟ ما معنی هذه الجملہ، ما معنی هذه الکلمہ، ما معنی هذا اللفظ. ٹھیک ہے. عذرا لا اعرفها، عذرا یعنی هذا يتعذر ويقدم عذره ويقول عذرا. لا اعرفها یعنی انا لا ادري، لا اعرفها، لا يعني ليس لدي علم، لا أدري، أنا لا أعرف. والثاني ما ترجمة هذه العبارة؟ ترجم يترجم ترجمة بمعنى بين ووضح، يعني نقله من لغة إلى لغة أخرى، ایک زبان سے دوسری زبان کی طرف منتقل کرنے کو ترجمہ کہتے ہیں. ترجمة العبارة، ترجم هذه العبارة. لا تترجم باللغة الأردية. من يريد أن يتعلم اللغة العربية لازم عليه أن يتعلم العربية بالعربية. والترجمة أحيانا نحن نترجم الكلمات فقط للبيان ولا يمكن ترجمتها بلغة أخرى، فلهذا حاول أن تتعلم العربية بالعربية. يبدو لي أن ترجمتها صعبة. يبدو لي مجھے لگتا ہے، بدا یبدو ظاہر ہونا، یبدو یظہر یتراءى لي ان ترجمتها یعنی ان نقلها من لغة الى لغة اخرى صعبة مشکل، لگتا ہے اس کا ترجمہ مشکل ہے. هل سألت المدرس عن معنى هذه العبارة؟ معنى هذه العبارة، دیکھیں معنى هذه العبارة اوپر پڑھا تھا معنى هذه الكلمة. هل سألت المدرس یعنی هل سألت الأستاذ عن معنى هذه العبارة، اس عبارت کے معنی کے حوالے سے آپ نے استاد سے پوچھا. نعم سألته فأجابني ولكنني نسيت. سألته یعنی سألت الأستاذ، سألت المدرس فأجابني فأعطاني الجواب فردني. فأجابني مجھے جواب دیا، ولكنني نسيت لیکن میں بھول گیا. نسيت، نسي ينسى. من يقرأ العبارة، عبارت کون پڑھے گا؟ من مستعد لقراءة العبارة؟ أنا أقرأ يا أستاذ، أنا مستعد يا معلم. أنا مستعد يعني أنا على أهبة الاستعداد. في أي صفحة درسنا؟ کون سی صفحے میں ہمارا سبق ہے؟ درسنا في الصفحة الثانية، ہمارا سبق دوسرے صفحے میں. ما عنوان موضوع اليوم؟ آج کے موضوع کا عنوان کیا ہے؟ عنوان جمعها عناوین. عنوان البيت یعنی اسمه وصفته يقال عنوان الكتاب. عنوان الكتاب اسمه یعنی اسمه وسمته الظاهر. وكذلك عنوان البيت، عنوان البيت یعنی گھر کا ایڈریس. ما عنوان بيتك؟ والله لا أدري يا أخي، مجھے نہیں پتا. هل تجید القراءة؟ کیا آپ قراءت کر سکتے ہیں؟ تجید، اجاد یجید بمعنی اتى بالجید من العمل، اجاد عمله. نعم اجیدها تماما والحمد للہ، جی ہاں اچھی طرح پڑھ سکتا ہوں. للاسف انا لا اجید القراءة. عفوا كيف تقرأ هذه الكلمة؟ آپ اس کلمے کو کیسے پڑھتے ہیں؟ كيف تقرأ هذه الكلمة؟ كيف تقرأ هذه الكلمة؟ هذه سهلة، ما لك لا تعرف قراءتها؟ هذه سهلة، كلمة سهلة. ما لك، ما بك، ماذا بك، ماذا حدث بك لا تعرف قراءتها؟ اس کو پڑھنا نہیں آتا تمہیں. أين وصلنا في القراءة؟ ہم پڑھائی میں کہاں پہنچ گئے؟
أين وصلنا في القراءة پڑھائی میں ہم کہاں تک پہنچ گئے إلى هذه الفقرة إلى هذه الفقرة فقرة جمعها فقرات يعني جملة معينة من النص يقال فقرة أيمكنك أن تسترسل في القراءة استرسال في القراءة بمعنى استمرار يعني أن تستمر يعني وتقرأ بدون توقف يقال أن تسترسل في القراءة لا أقوى على الاسترسال إذن اقرأ بالتهجي میں روانی سے نہیں پڑھ سکتا ہوں لا اقوى على الاسترسال ٹھیک ہے پھر تہجی کر کے پڑھ لیں گے اقرأ بالتهجي